السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ واش راكم؟ كلكم هانين؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو وانتم ما ناقصكم حتى شي خير يا ربي. شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا للتعاليق ديالكم، شكرا للدعم ديالكم، شكرا les likes ديالكم، شكرا للدعوات ديالكم اللي يخطيكم عليا، وكلمه الشكر راه قليله في حقكم كما كنقولها لكم دائما. المهم انا اليوم بديت معكم نهاري من الصباح وغادي نكملوا معكم حتى الليل ان شاء الله باذن الله. هنايا كان عندي واحد شوية ديال المسمن، يعني كنت جبته باش نسخنو. انا كندير المسمن في ال congélateur، سواء مسمن ولا الملاوي ولا اللي كاين، المهم كنديرو في ال congélateur بحال كاينه فوقت الصباح، يعني معطلة ولا كان عبدو ما خدامش يعني بغينا نفطرو داكشي، يعني غير كنجبدو كنسخنو. المهم هنايا راه كان نيت ما خدامش، كان الياس توا في الدار يعني ما كانش قاري، وقلت غادي ندير معكم هذا الفيديو. اول روتين ليا يعني في الدار من بعد المرض، الله ينجينا وينجيكم. يعني راكم شفتوا معايا ديك الازمة اللي دازت عليا، لا يدوز على شي واحد، خصوصا هذا الفيروس وهذا المرض هذا اللي كيدور هاد الايام، غير الله يحفظ وصافي. يعني كيمشي كيضرب وتيعاود. انا دابا عرفتي عاودني جوج مرات، الوالدة حتى هي في المغرب حتى هي عيانه شي شوية، يعني كاع الناس اللي كنعرف حتى هما يا مرضين به. الله يجيب لكم الشفاء ويجيب لنا ولجميع المسلمين يا ربي. كيف قلت لكم يعني اليوم نضت قلت غادي نحيح على الدار هادي، يعني مني مرضت يعني ما بقيت درت فيها حتى شي حاجة، ووليت غير كنخشي الماعن في الماكينة كنغسلهم، اولا كنخشي الحوايج في ماكينة الصابون كنصبنهم وكنحط، يعني ما كنطوي ما كندير حتى شي حاجة. المهم بقيت كنصبن وكنحط كنصبن وكنحط، يعني في الاخر لقيت هذاك الشيء كله معرم عليا كيتسناني. المهم هنا يعني وجدت الفطور باش غادي نفطر ان شاء الله، وعاد نمشي نوض نبالي بهاد الدار. كيف كتشوفوا يعني صوينيه عادية ومسمنات، شوية ديال زيت العود وشوية ديال الفرماج وشوية ديال الجبن، يعني فطور عادي جدا. المهم هنايا غادي نفطر وعاد غادي ندوز للدار ان شاء الله نبالي بها. وهنايا يعني شوفوا بيت النعاس كيفاش اصبح ليا بالحوايج، النوامس ديال الدراري كلهم مرونين. للاشارة يعني هذا اخر فيديو غادي تشوفوهم معايا في البيت، لان غادي نحولهم دابا البيت الاخر، صافي وصل عليهم الوقت. شوفوا الحوايج اللي كنت كنصبن وكنحط، يعني كلشي بقى كيتعرم عليا. راكم عارفين عبدو يعني الراجل راه كيبقى كيجبد وكيلوح، يعني ما كيعرف لا يطويل حتى شي حاجة. يعني دابا انا خصني نسالي، خصني نجمع هذا البيت، وخصني هذوك الطلامات بقاو محطوطين تما من نهار صبنتهم، لان كنت غير صبنتهم وكرمتهم دخلتهم صافي وتشدني ديك المرض الله ينجيكم. يعني دابا غادي نسالي غادي هنا كنت كندير معكم المونتاج وجاتني واحد المكالمة. المهم كيف كتشوفوا يعني هنايا غادي نبدل الفراش، déjà انا بدلت ال piémonnier، وهنايا غادي الحوايج تا هما خصني نطويهم. كيف كتشوفوا يعني خصني نبدل المخاد، خصني نبدل كلشي، حتى الفراش ديال ولادي تا هما خصني نبدلهم. كيف قلت لكم يعني ما غاديش يبقاو معايا لانني غادي نحولهم من البيت الاخر، صافي عامين الله يجعل البركة. اورماي يعني باقي لي غير انوار ولي شوية تيفيق ليا في الليل، ولكن ماشي مشكل، يعني انا نعاسي خفيف يعني نسمعو نوض ليه، والبيت راه غير حدايا يعني ماشي بعيد عليا. كيف قلت لكم انا راه تانو كانوا ضيقين عليا البيت هنايا، يعني ما كنتش كنلقى فين كندور، وراكم عارفين يعني كيكونوا صغار يعني ضروري كيكونوا خاصهم يبقاو معاك يعني في البيت. هما تبارك الله ثلاثة، يعني شوية كانت القضية صعيبة. هذه ال piémonnier البنات اللي كانت جاتني من SHEIN، صدقات زوينة يا البنات، فنه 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 couvre-piémonnier عفوا، يعني الغطا ديال هذيك ال couvre-lit. بالنسبة للبنات اللي في المغرب قالوا لي يعني عودي هضري في العربية. هذا الغشا ديال ال couvre-lit كاين توا عند SHEIN، دايرين دابا promotion زوين البنات. فقط دخلوا غير بداك البرومو ديالي كو 4 خديجة، اي حاجة بغيتو تقداوها راه عندكم 15% ناقص. المهم الصراحة السلعة ديالتهم زوينة ما نكذبش عليكم، يعني خدمت ليا بزاف، خصوصا هاد الغشا هذا ديال الملايه صدق زوين. كنت في الاول حاقراه، يعني ورا deux faces، يعني فيه الكحل وفيه الابيض، هاد الشكل ديال الرخام صافي. يعني انا من غنحول الدراري للبيت الاخر، يعني ضروري خصني عاوتاني نقاد البيت نصاوبو كيف ما كان، ونرد ليه ال comodino ديالو، نرد ليه المراية ديالته، نرد ليه ال tavola ديال ال trucco اللي كاينه عندي. ايوا اش غادي نقول لكم، الحمد لله بعدا من دازت العامين بخير وعلى خير، واخا دازت شوية قاصحة مع الفياق ومع الرضاعة ومع بزاف د الحوايج، ولكن التوام هما هادو، ما عندنا ما غادي نديرو. الله يعطينا القوة معاهم ويعطينا الصبر باش نزيدو القدام. كيف قلت لكم يعني كان هذا الروتين هو اللي درت من مورا المرض، الله ينجيكم. يعني ما كنتش كنتسوق للدار والله، الا كنت بحال هكا نط من النعاس كنسرح الغطا ديال الناموسيه صافي، اما باش نبدلو ولا هادي ما نكذبش عليكم ما كانش عندي الجهد، وكنت مريضه وكل حاجة يعني كانت كتبان ليا ماشي هي هذيك، تنقول خليها لو كان يوصل الوقت ديالها. المهم الاولى والاخرى هي الصحة ديالتي البنات، الصحة راه والله ما بحالها حاجة، راه تضرك على حاجة بسيطة تتقولي كون عاد تفوتني، فما بالك يعني هذا الفيروس يعني كيوليو عظامك تيتغزو عليك، يعني القويم والو ما كيبقاوش عندك. تخيلوا معايا فوق عينيا كان كيضرني لواحد الدرجة اللي ما تتصورش، تخلطات عليا مع الاكتئاب مع المرض مع البكا مع كل شيء، ما نكذبش عليكم. الحمد لله الحمد لله غير مني بديت كن passer شوية هذيك الفترة، وكيف قلت لكم يعني نفعني حتى الفيتامين ديال البنات والفيتامينات اللي عطاتني الطبيبة الصراحة نفعوني بزاف بزاف، واحد المقويات زوينين راني déjà شاركتهم معاكم في واحد الفيديو، صراحة نفعوني هما، يعني اللي قدرت انني نوض ونوقف ونشقى ونرجع للطاقة ديالتي، واخا ماشي 100% ولكن على الاقل واحد 60%، يعني رجعت لي شوية الطاقة. اما في الاول راه والله يدي ما كنت كنقدر نهز حتى باش نهضر معاهم ولا شي حاجة. هنا كيف قلت لكم يعني كنت كنصبن الصابون وكنحطو في بيت النعاس، يعني على وديت الدراري كانوا كيبدلوا بزاف. وهنا ما ننساش باش نشكر الزوج ديالي عبدو الله يجازيه بخير، زعما الصراحة وقف معايا في هاد المرضى هذه، واخا انا وقفت معاهم في الاول مني مرضوا حيت هما اللي عاداوني، ولكن الصراحة يعني هز ليا بالهبال ديالي، يعني مني مرت هاد المرضى الاخرى وليت معصبة وليت على سبه، وخصوصا جاتني الخبر ديال العم ديالي كان عزيز عليا الله يرحمه وليه برحمة الله، صافي تخلطات عليا. ايوا مسكين هز معايا الصبر الصراحة، كان مقابل ليا الدراري، صابر عليا صابر معايا. المهم حتى هو ما ننساش نشكرو ليه يخطيه، يعني هو اللي كان كيتكلف بالدراري، هو اللي كان يعني هو اللي كان كيبدل ليهم حوايجهم، كان كيبدل ليهم وكل شيء، يعني صراحة كان راد ليهم البال. انا كنت فقط غير كنهز الحوايج ديالهم كنصبنهم كنهزهم كنحطهم في ديك الشبكة وتنديرهم في بيت النعاس، يعني ملي كيحتاجوا شي حاجة كيجي كيهزها كيمشي يبدل ليهم، واخا مكمشه واخا ما مطوياش. انا هنايا كنشارك معكم كلشي، لا داعي انني نزوق الهضرة ولا نقاد الحاجة وداكشي، حنا كلنا مغربيات يعني عندنا نفس الروتين، يعني ملي كتمرضي راه ما كتبقاي تقربي لحتى شي حاجة. وانا هنايا كنشارك معكم اي حاجة يعني بكل مصداقية بلا ما نقادها ونزوقها، عاد نشاركها معاكم. وشوفوا ديك الجهة يعني كانت عندي في الماريو الفوق، يعني كان كيجبد وكيلوح، يعني ما كانش كيقاد الحوايج، يعني صافي انا نزعفت هزيتهم كلهم هكاك هيلا بيلا حطيتهم فوق الناموسيه باش نطويهم على خاطري. وهذوك الطليمطات حتى هما درتهم تماكين، لان من نهار يعني صبنتهم وكرمتهم ودخلتهم، يعني هذيك النهار بالضبط هو اللي ما كنت مرضت فيه الله ينشيكم. صافي هنايا انا غادي نقاد داكشي كامل غادي نردو. انا عندي بلاصة فين كنحط فيها الماناط وداكشي، ولكن كانت في البيت الاخر ديال الياس، وانا خدامه دابا كنسوس فيه باش نقاد الدراري حتى هما بيتهم باش نحولهم حداه. وصافي قلت مؤقتا غادي نديرهم تما كاين في هذا الماريو هذا ديالي بلا ما قاديتو داكشي. يعني انا الحوايج ديالي غالبا كلهم كنعلقهم كيف كتشوفوا، يعني ما كنطويهمش، قليل الا طويت شي serviette ولا شي حاجة. اما انا كلشي القبيات ديالي، تريكوات، البينوارات، كلشي كنطويهم، حتى حاجة ما كنخليها زعما مطويه، كلشي كنعلقهم عفوا. وهنايا يعني كنت كنطوي في داكشي اللي كان مصبن ومحطوط. وحتى هذاك ال pacco اللي كان جاني من شينا البنات بقى كنعقل انه بقى في الكارطونه ديالو، راه كتشوفوا فيها كنطوي فيهم. يعني كنت غير شاركت معكم هذاك الفيديو، الا رجعتوا للفيديوهات راه غادي تشوفوا يعني اخر فيديو درت معكم هو داك الروتين ديال ال pack اللي جاني من شاين. صافي غير كنت صورته صافي وهي فاش مرضت الله ينجيكم ومرضوا ليا الدراري. المهم ما نبقاش نذكر المرض. ما نبقاش نجيب الطاقة السلبيه، لان كنهضر كنتفكر داك الايام. ان شاء الله ما كاينه غير الطاقة الايجابية اختي، والحماس والنشاط والشقه. انا هنايا كندير معكم هذا الفيديو هذا يعني باش نحفزكم وباش نونسكم. وبزاف البنات اللي طلبوها مني الصراحة لله، يعني قالوا لي البنات رجعي للروتينات ديالك خديجه، توحشنا نشوفوك، توحشنا نشوفوا الوليدات، توحشنا نشوفوا الشقة ديالك. الله يخطيكم، بارك الله فيكم البنات. والصراحة والله الا انا توحشت انني نتحدث معاكم ونصور معاكم وندير معاكم فيديوهات، لان ما نكذبش عليكم مؤخرا والله حتى الفوليه حتى الرغبة في التصوير ما بقاتش عندي. هنا راه خصكم كطوي وكتستراح، لان فعلا كيف قلت لكم يعني باقا ما مرجعش الطاقة ديالتي والسفل ديالي هو هذاك. الصراحة نوضتني غير ديك الفرحة ديال المنتخب المغربي، ما نكذبش عليكم، يعني هي اللي الصراحة فرحتني وعرفتي حسيت براسي انني فرحت من الاعماق ديال القلب ديالي، واحد الفرحة ما فيها لا زواق لا حتى شي حاجة، سبحان الله، فرحه وطنية. المنتخب ديالنا نجح والله يسهل عليه غدا ان شاء الله على 4 ينجح في المباراة مع فرنسا. دعيوا البنات، دعيوا الله يسهل عليه، الله يجيب لنا ان شاء الله الكاس ونفرحوا حنا جميع كاملين. وسبحان الله راك شفتوا الفرحة، يعني كلشي المغاربة فين ما كانوا يعني فرحانين، سواء في المغرب، سواء في اوروبا، سواء في الديار الامريكية، سواء في اي بلاصة، يعني الحمد لله كلشي المغاربة كانوا فرحانين وناشطين. الله يكمل عليهم بالخير، وان شاء الله نسمعوا اخبار زوينة غدا ونتفرجوا في الماتش، ويكون الفوز لينا ان شاء الله باذن الله. هنايا صافي كيف كتشوفوا علقت هذوك الحويجات اللي خصني نعلق، اللي خصني نطويها طويتها، وهذوك اللي كنت خرجت في الشبكة هذوك اللي كنصلي بهم، يعني بقيت غير كنصلي وكنحطهم تماكن. دابا غادي نديهم للبيت الاخر غنعلقهم. هنايا هاد الجيله صدق زوينة البنات ديال شاين، ما نكذبش عليكم، فن فن فن، كنلبسوا مع واحد القبيات طوال والله تصدق ليا واعر. كيف قلت لكم البنات يعني رجعوا الفيديوهات ديال سميتو ديال شاين، راه غادي تشوفوا ال code promo ديالي، الا ما عرفتوش كتبوا غير كو 4 خديجه راه غادي تمشيو ليه نيشان، يعني هذا هو الكوبون ديالي انايا. وصافي المهم هنايا كيف كتشوفوا يعني راني قررت نسالي هذا البيت هذا. بديت كنشقى يعني غير بشوية بشوية، ما بغيتش نجهد راسي. وهنايا الدراري راه كيدوروا بيا. ضحكاتني واحد البنت، اكيد ماشي متتبعه ديالي، واحد الفيديو قالت لي كنت كنشقى فيه نيت كندير فيه الروتين، وهي تقول لي اختي ما فهمت والو، قالت لي واش قالت لي انت كتبدلي لولدك كل دقيقة، قالت لي قبيلة دخل عندنا بالتريكو زرق شوية خرج ودخل عندنا بال tricot gris، ما فهمتش. باينة ماشي متتبعه ديالي. المهم هنايا دزت باش غادي نطيب واحد شوية اللوبيا، قلت نطيب بعدا الغدا نخليه كيطيب وعاد نمشي نكمل شقاتي. اللوبيا راه معروفة البنات، اللوبيا البيضاء خصوصا البرد هذا وراه الشتا كطيح عندنا، الله يعطيها لينا على قد النفع، والحمد لله بعدا مني طاحت حتى في المغرب، الله يعطيها لكم على قد النفع يا ربي. المهم راكم عارفين اللوبيا راه ديما كنشاركها معاكم. كيف قلت لكم نكملوا في الموضوع ديالنا. المتتبعه اللي ضحكتني والله حتى ضحكتني، هي ما متبعانيش من زمان، يعني ما عارفاش القصة ديالي وداك الشيء. هو كتبت لها قلت لها لا اختي راهم توام، قالت لي سمحي لي، قالت لي جاب لي الله بحال كيخرج كيبدل وكيعاود يرجع. بقات مركزه على الدراري. قلت لها راه هما راه ما كيتشابهوش، يعني راه ماشي توأم متطابق. قالت لي لا، قالت لي انا بقيت مركزه على اللبس، كنقول او كيفاش هاد الدري هذا دغيا كيمشي لهي كيبدل وكيجي في نفس اللقطة. عاد شرحت ليها وفهمتها، قلت لها لا اختي راهم توام، الله يخليهم ليا والله يخلي لكم وليداتكم يا ربي، واللي ما عندهاش دريه يا ربي الله يرزقها في هذا النهار هذا والشتا كطيح يا ربي، قولوا امين لعلها تكون ساعة استجابة. هنايا كيف ما قلت لكم يعني فطرنا ومشيت قديت البيت هو الاول، وجيت قلت غادي نرد الغدا، يعني كان هنايا وصلت وقيله 12:30 يمكن، قلت نحيد عليا الغدا هو الاول. وعرفتوا ملي كيكون البرد اول حاجة كتبان لك وهي القطاني، يعني ما كذبش عليكم انا السيمانة اللي فاتت درت العدس، هاد السيمانة غندير اللوبيا كيف كتشوفوا. يعني انا كل سيمانه كندير شي حاجة في القطاني ضروري مع هاد البرد. المهم حتى تكملوا الفيديو تشوفوا العقاب اللي عطاني خوكم عبدو. المهم هنايا غادي نخليها تشحر وغادي تقلى، ومن بعد غادي نبللها باش غادي نسدها ونخليها طيب، لان باقي تابعني الصابون، باقي تابعني النشير، باقي تابعني اللمعان، بزاف د الحوايج باقي تابعيني. وكيف قلت لكم انا هذا الفيديو بغيت نشاركه معكم باش نحمسكم واحد شوية هكا، لان فعلا سبحان الله انا ملي كنتفرج في شي فيديو فيه روتين ولا فيه الشقا ولا التخمال، automatiquement كنسوس ايدي من داكشي اللي كندير فيها، وكنوض كنبدا انا كنسوس وكنخمل وداكشي. والله ما نكذب عليكم، يعني انا متبعة بزاف البنات كيديروا الروتينات وداكشي، يعني une fois كنشوفهم حطوا شي فيديو ديال الروتين كنوض حتى انا نجري. صافي هنايا خليتها كطيب ودخلت للحمام باش غادي نصبن دوك الغشاوات اللي كنت حيدت معكم من بيت النعاس، هذوك راه دياولي وديال الدراري حتى همايا، يعني غادي نضرب ليهم واحد التصبينه. هنايا راه كانوا عندي حتى الحوايج كينشفوا، المهم راه déjà نشفوا راه غادي نحيدهم. عندي النشاره كنديرها حدا الرادياتور، ولكن بزاف ديال الصابون، فهمت؟ يعني ملي كيكون عندك بزاف ديال الصابون كتقولي اللهم احسن نعاون حتى بالنشافه، ولو ان دابا راه الضو ولا كلشي كيجي غالي، ولكن يعني كنعاون بها ما نكذبش عليكم. انا كنت درت فيها فقط غير الكحلين، انا ما كنخلطش الالوان، والجينات راه كنديرهم تما مع الكحلين، يعني ما كيخسروا ما حتى شي حاجة. ايوا صافي هنايا دزت لمولاتي الكوزينة كيف كتشوفوا حالتها هي البنات بالماعن، روينه روينه روينه، الماعن في الماكينة، الماعن فوق في lavabo، الماعن فوق ال potager. هنايا البنات غادي تقولوا لي او حتى الكوزينة مفرشه فيها زربيه، انا كنت مفرشه فيها واحدة زرقاء صراحة كانت زوينة هذيك، ولكن الدراري بقاو كيلعبوا وطيحوا لي عليها سميتو دانون. صافي ما لقيتش فين غادي نمسحها، واخا مسحتها وداكشي بقات باينة، صافي حيدتها ودرت هذه، واخا ماشي يعني واخا الزرابي يعني ماشي assorti مع الفراش وداكشي، ولكن ما يهمش، المهم سلامه وليداتي فين يلعبوا وداكشي، وحتى انا يعني ما كنبغيش نشقى بالحفا وداكشي. صافي المهم هنايا الماعن يا اختي، الماعن شحال كطيح فيهم البركة، الله اكبر. عرفتي شنو نقول لكم، الماعن دايرين فيا حاله والحوايج خليوها على الله وصافي. المهم هنا كيف كتشوفوا راه هذه هي حياتي معاهم، يعني انا ملي كنبدا نشقى في الكوزينة كيبداو يدوروا عليا كاملين، يعني كلهم كيبقاو يدوروا حدايا ويلعبوا وداكشي. كنقول اللهم احسن نفرش لهم شي حاجة في الكوزينة. راكم شفتوا الدار كاملة مفرشه فيها زرابي وطابيات صغار، ما يهمش واخا يكونوا مختلفين في اللون واخا دبر راسهم. المهم هاد الفترة هادي ديال البرد ما يلعبوش مساكن في الدص، يعني حاولوا على وليداتكم، خصوصا هاد الايام هاد البرد هذا راه الله ينجينا وينجيكم بارد. عرفتي واحد الصباح كتصبح هذيك الدجليجه في الطوموبيل، لا اله الا الله وصافي. هنايا حيدت دوك الماعن من الماكينة، يعني رديتهم لبلاصتهم، وحيت انا ما كنقدرش نقول لا وما عنديش لا فمي اللي قال لي شي حاجة كنقول ليه ايه بسم الله. خوكم عبدو قال لك والو اختي بغيت الرفيسه، بغيت الرفيسه مع هاد البرد نتعشى بها. قلت له الله يا ودي الرفيسه في هاد الليل خليها بعدا تغدا بنهار. قال لك لا والو ديريها ليا اليوم وربي كبير. قلت له واخا سيدي من شتيني واقفة عزيد كمل عليا ماشي مشكل، انا بغيت ندير ليه خاطر واش غادي نديرو. صافي هنايا كان عندي واحد التريد كنت خبزته هو الاول حيدته عليا، راكم عارفين التريد كيشد الوقت. هنايا راه ما كملتش الماعن كاملين النص، بين ما رديت ونصبت عاد نرجع نكملهم. هنايا كان عندي واحد شوية الصدر، شوية العدس مرطب، وواحد الكبه ديال الثومه. هذا راه مساخن البنات كنت جبتهم من طورينو وكانوا تالفين ليا، يلا لقيتهم. غادي نصبها بزيت العود والعطريه راها معروفة. هذه الحلبة جبلية عبد الواحد راه كاينه وقيله في عند الجزار، يا ربي جبلية من عند الجزار. صافي هنايا غادي ندوز باش غادي نصبها، والبصله تصابت عندي غير البصله الحمراء هي اللي كاينه عندي. المهم انا غادي نرانجي وغنقضي بداكشي اللي عندي وصافي. صافي هنايا غادي نصبها كيف كتشوفوا، غادي ندير البصله مع زيت العود مع داك الدجاج، غادي ندير عليه العطريه. العطريه راه ساهله البنات، راه عادية، البزار، سكينجبير، الخرقوم، الملحة، وشوية ديال المساخن. الا عندكم السمن ديروه، انا ما كنديرش السمن لان عبدو ما تياكلوش ليا. عرصا ايمن ماما انا كندير معكم المونتاج، وايمن والله ما مخليني نقاد على خاطري. كيف قلت لكم يعني ما كيبغيش ليا السمن، قلت صافي ماشي مشكل انا غنديرها بلا سمن، واخا هي كتبغي السمن. صافي هنايا انا غادي نحاول نقوي شوية المساخن لان فعلا هاد البرد خاصهم المساخن. صافي هنايا غادي نخليها غير تشحر واحد شوية. ملي غيتشحر ليا وتقلى ليا هذاك الدجاج مزيان، غادي نبلل عليه وغادي نزيد عليه هذاك العدس وهذاك الرويس ديال الثومه. انا درته هكاك مكور، انا ما كناكلهاش واخا طيب يعني في الرفيسه ما غاديش ناكلها، ما عنديش انا مع الثومه بزاف. حتى راجلي ما كياكلهاش، بغيت نديرها باش تبنن وصافي تطلق هذيك البنه ديالها. صافي هنا دوك المساخن درتهم في هذيك هاد الشوبينه هادي، حيت كانوا تالفين ليا، عرفتي شحال قلبت عليهم، كيليقوا يا اختي في هاد البرد هذا. وزعما الصراحة واحد العطاره كاينه في طورينو الصراحة زوينة، عرفتي باقا فيهم الريحة ما نقولش لكم البنات، مجهده الله يعطيها الصحة، وخادماهم هي بيديها. صافي هنايا ملي تقلى ليا هذاك الدجاج غادي نزيد نبلل عليه الماء، وغادي ندير ديك الكبه ديال الثومه، وغادي نزيد عليه هذاك العدس، وغادي ندير معاه نيت حتى شوية الثومه، حتى شوية الحلب عفوا. غتقولوا لي راها ما مغسولاش، لا راها مغسوله هذيك منقيه مقاده مصوبه، غير جبديها وديريها في البرمة. وهنايا صافي يعني دزت باش غادي نكمل دوك المواعن. وهنا راه ما كيخليونيش البنات، ها نتوما كتشوفوا يعني ضروري ايمن كيبقى يبكي، خصو يجي عندك، خصك تهزيه، خصك تلعبي معاه. ومني كنبدا ندير بحال هكا المواعن كنرد فيهم ولا كنغسلهم كيقولك والو عطيني المواعن حتى هما يلعب بيهم. ايوا واش غادي نديرو، هادو هما الوليدات ما عندنا ما غادي نديرو. صافي هنايا هذاك الشيء كان بقى عندي فوق ال potager، يعني اللي كيدار في الماكينة درتو، واللي غادي نغسل بيدي غادي نغسل بيدي، لان كاينين شي حوايج ما كنديرهمش انايا في الماكينة، بحال هاد البانيوات، بحال البلاطوات كبار، بحال البرمة كبيرة، بحال الكاميله كبيرة اولا كوكوط كبيرة، يعني ما كيداروش في الماكينة لان الماكينة كتزرقهم البنات مع ديك السخونيه وداك ال compression ديال السخونيه كيخرجوا زرقين. ايوا باش غنبقى كل خطره نحكهم بجاكس، قلت لا صافي نعود ندوز عليهم انايا بيدي بحال هكايا، وبحال كل الكيسان والطباصل المعالق الزلايف، داكشي اللي خفيف هو اللي كنديرو، وداكشي اللي خفيف هو اللي كيمحن الصراحة بقوة الشقة. اللهم زعما الصراحة اللي ما عندهاش الماكينة ديال الماعن غير تغامر وتشريها، لان فعلا كتحسي بحال معاك العوين في الدار والله القسم، خصوصا اللي عندها الوليدات الصغار، يعني اللي ما عندهاش الوقت واللي عندها الشقة بزاف وعندها المسؤولية كثيرة، من الاحسن اي حاجة تاخذها وتهني راسها. بحال دابا انا راه مهنياني ما نكذبش عليكم في الماعن، انا عاطيها سميه والله الا عاطيها سميه، انا ملي كنسالي كنقول لها الله يرحم لك الوالدين. عرفتي شنو هي الانسان ملي ينقص عليك الماعن راه مشكل هاد القضية هادي، ما تحس بيا غير المراة اللي كتبقى واقفة مسكينه على الماعن فوق ال potager، خصوصا مع هاد البرد. ولا اله الا الله، يسر لكل وحده والله يسهل على كل وحده يا ربي، والله يفرج على كل وحده. هنايا صافي راني كملت هاد المعينات هادو كاملين، صافي غادي ندوز للعشاء. هنايا صافي دزت باش غادي نفرست هذاك التريد. هنا راه كان قريب يطيب ليا العدس، بقات لي تقريبا غير شي 5 دقائق. ايوا صافي يعني بديت كنفرست، يعني كانت دايرة، كانت باقا طرية، وقلت اللهم نفرستها وغادي ضروري غادي ندير لها واحد التوفيره خفيفة ظريفة في الاخر. ملي كتفور كتجي زوينة هي الرفيسه. وعاوتاني ملي كتصبح، عرفتي ملي كتصبح لك الرفيسه وكتسخنيها، واو هي صراحة الرفيسه كتبغي تبقى واحد شوية ملي تسقيها، ماشي غتسقيها وتاكليها باش كتعطي البنه ديالها سبحان الله. المهم هنايا راني بديت كنفرتت، وعاد دخل السي الشريف السي السيد قال لك راني نعاونك. قلت لي على خويا ما شتيني يمكن نغسل في المشاقف، ما شتيني كنصبن في الشراوط، ما شتيني كنطوي في هذاك الجبولات اللي كانوا عندي، تا قررت نسالي وبنت لك صافي في الدقائق الاخيرة ما بقى ليا غنسقي، عاد جيتي باش تعاوني. ايوا قال لي انا ما شتكش، قال لي وانا فعلا كان ملاهي ليا مع الدراري، قال لي انا ما شتكش، قال لي يلاه دخلت دابا، قال لي بنتي هي كتقطعي في المسمن، وفعلا كانت عيانه، قال لي بنتي ليا باقا عيانه، قلت راني نعاونك. ايوا قلت ليه العوين في، قال لك العوين في النصارى ولا لك عاد خسارة، قلت ليه زيد اخويا عزيز اللي درتيها هي هذيك. ايوا لا اله الا الله، الله يحفظ لكم حتى نتوما رجالكم ووليداتكم، التفاهم هو كل شيء البنات، انا دائما تنوصيها لكم، نوصيكم عليها، يعني غير التفاهم كل شيء، كل شيء كيمشي مزيان، باش الباطو تخليه غادي مزيان التفاهم، ماشي تسمحي في حقك ولكن بالتفاهم. صافي هنايا البنات راني كملت هذاك التبشبيش، خلاه هو قال لي نبشبش معاك. صافي غادي نديرها تفور ليا واحد شوية باش غادي تجي في التسقيه بحال هكا هي هذيك. وصافي هنايا راه صافي كانت فارت مزيان كيف كتشوفوا. هنايا غادي نسقيها. هنا واخا انا ما كلتش فيها بزاف، يعني كلت معاها شي جوج الكيمات، حيت هي الصراحة يعني ما كتبغيش ديريها في العشاء، هي كتبغي الغدا، يعني الرفيسه كتبغي بالنهار ما تبغيش بالليل. ايوا هو مني بغاها هو بالنهار كان خدام، يعني مني بغاها ما بغيتش نخسر ليه خاطره، وانا واقفة يعني راك شفتوا، يعني كنت ضليت النهار كامل وانا واقفة. هذا الفيديو هذا راه شاركته معكم من الصباح اللي حتى لليل، راه كتشوفوا الباركو يعني الظلمة راه طايحة. فقط يعني لقطات، لان اللي جيت نشارك معكم النهار كامل غيجي الفيديو ماشي غير طويل غتملوا، كندير معكم غير لقطات وصافي. وتحية للبنات اللي درت معاهم live في تيك توك وعجبهم الحال، شكرا لكم الله يخطيكم. صراحة انا ما كيصحاب لياش يعني البنات متبعيني حتى تما كاين، واش غنقول لكم يعني حاجة اخرى والله الا حاجة اخرى، يعني الدعوات ديالكم و ملي كتفرحوا مني كتهضروا معايا بداك الشيء انا كنفرح كثار منكم، وراه ربي اللي عالم. ايوا لا اله الا الله، الحمد لله على كل حال. يعني الله سبحانه وتعالى رسلكم ليا في واحد الوقت اللي انا فعلا كنت محتاجه شي حد اللي نحس معاه بهذه الفرحة هذه. لا يخطيكم، شكرا لكم بزاف بزاف والله العظيم. صافي هنايا البنات كيف كتشوفوا يعني كنت كنسقي، انا ما درت فيها لا بيض لا حتى شي حاجة. كاين اللي كيدير فيها البيض، كاين اللي كيدير فيها بزاف د الحوايج، انا ما كنديرش فيها داكشي. خصوصا يعني باقا نيت عيانه، ما كاينش عندي الجهد باش غادي نبدا نقاد ونزوق وداكشي، وراه انا ويا يعني خلاها مولاها ماشي مشكل كيف ما جات. المهم رفيسه، المهم رفيسه وصافي. ايوا كيف كتشوفوا يعني سقيتها، راه عرفتي هاد البرمة غنبقى نشكرها لكم فين ما تشوفوني كنسقي منها، عرفتي فن يا البنات، وكتشرب دغيا وما كتخليش الروه فيها بزاف، والصراحة ماكلتها بنينه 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 بنينه، زعما كنت حاقراها في الاول. ايوا صافي هذه هي الرفيسه ديالتي كيف كتشوفوا، وهذا هو نهاري دوزته معاكم. يعني ما خبيت عليكم حتى شي حاجة، النهار كما هو. ما نقولش لكم البنات كيفاش جات، والله ما شهيتكم، واللي كتوحم تسمح ليا، واللي قريبه ليا وبغات تجي عندي تجي مرحبا بها من القلب الخالص، اختكم خديجة في الدمه والله القسم. المهم هنا غادي نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، نتلاقى معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. دعيو مع المنتخب ان شاء الله يربح غدا في المباراة مع فرنسا، يا ربي الله يسهل عليهم يا ربي وفرحونا ونفرحوا اجمعين. نتلاقى معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.